السلام عليكم اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جيت نحضر معكم الكبده الجداد بطريقتي البسيطة. نتوما مولفين على البساطة ديالي. الله يجازيكم بالخير، الله يوقف معكم. ما ديروا لي ديك like واشتراك فضلا وليس امرا، وخليوا الفيديو يجوز كامل وعاونوني في هذه القناة. طلع الله يرحم الوالدين ديالكم، الله يخلي لكم ما عزيز عليكم. ها نتوما معايا الزيت وغنعمل عليهم هاد الكبده ديالي راه مغسوله بالحامض والخل. دابا غنديرها هنايا نقله مزيان وغنشحرها. نرجع معاكم في الزيت وجهات البوطه، هي عتدي معنا واحد التشحيره مزيان، غنزولوها وعاد نديرو التوابل. ها نتوما معايا تابعوني. الكبده ديالنا كتشحر، نشحرها مزيان ونرجع معاكم. هي الكبده ديالنا كتشحر معانا، هي مع تشحر مزيان غنزولها ونعمل المقادير. زولنا الكبده ديالنا، دابا غنشحر هاد البصيله، واحد البصيله وواحد 3 ديال الفصوص ديال الثوم. نشحرو مزيان غنرجع معاكم. بعد ما طاحت لنا البصله شوية غنزيدو عليها واحد نص مطيشه محكوكه. نخلطو مزيان جانس مطيشه مع البصله. المهم يعطي هادشي نرجع معاكم. بعد ما تشحرت مطيشه مع البصله وثلاثة ديال الفصوص ديال الثوم، غنزيد عليها الكبده ديالنا اللي زولناها نص الطياب عماله. عندنا اليبزار، الكمون، الحمراء، الملحة، وعندنا القزبور. غنمرقها بلامطه ديال الماء هيدا، غنخلي هادشي ديالنا يتشرب هيدا. وغنعمل نص معلقه ديال الصلصه، غنخلي هادشي يطيب مزيان ونرجع معاكم. ها هي كطيب الكبده ديالنا الجداد. ما طابتنا الكبده ديالنا ندير بعض القطرات ديال الليمون، غنقدمها معكم في الطبق وغنشاركها معكم. ها نتوما معايا. الكبده ديالنا جات طايبه وجات مريقه خاطره. جربوها بطريقة بسيطة وتابعوني، الله يتابعكم الخير. واحد like واشتراك فضلا وليس امرا. الله يخلي لكم وليداتكم عزيز عليكم. ها نتوما معايا. المهم اخوتي ها المريقه خاطره جات، وجات واحد الكبده، جربوها ما تندموش. والسلام عليكم.